بصوا بقى شغل العرايس اهو لسه واصل وجاي لهم دفعه من المصنع. النهارده معاكي كل دلع العروسه من الالف للياء هتلاقيه النهارده في الفيديو دوت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم احلى متابعين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في فيديو جديد في قناه القبطان والامير. النهارده جايه معاكم يا حلوين عند محل لامار. جايين ليه؟ جايين عشان نجيب عروض العيد وجايين نجيب عروض العرايس. عندنا النهارده بيجامات، عندنا تشكيل لانجري قوي قوي. فالعروسه المميزه اللي عايزه تميز نفسها كده ركزي معاكي النهارده. عندك كمان بيجامات كتيره، بصوا مش بسم الله ما شاء الله. عندنا كمان تشكيل كاشات حلوه قوي، كل بقى الاحجام وكل السايزات هتلاقيها عندك. الفستق عندك الاقطار، شغلهم بصراحه خطير نمبر 1. تعالوا بقى نطلع نشوف وصفه ارجع لك تاني. اوعي تنسينا في ايه؟ في اللايك. دعوه حلوه، ادعوا لنا دعوه حلوه، ربنا يخليها امورنا يا رب ويسترها علينا وعليكم وكل مرضى المسلمين. بصوا بنات، احنا جايين النهارده عند لامار يا بنات. العنوان بتاعنا فين بقى؟ احنا موجودين معاكي في اسكندريه، منطقه سان ستيفانو. احنا هنا على الترام نفسه 156 شارع عبد السلام عارف يا جماعه، على ترام سان ستيفانو. طب لو انا جايه من فيكتوريا هبقى جايه كده يا جماعه، احنا على نفس الصف بتاع مول سان ستيفانو، على ايدك اليمين لو انت جايه من ناحيه الترام بتاع فيكتوريا. طب لو انا جايه بقى من الجنب التاني، جايه من طريق مثلا روشدي الابراهيميه الجنب ده، هبقى جايه كده. المحل هيكون على ايدي الشمال، تمام؟ الناس اللي هتركب الترام انزلي محطه ترام سان ستيفانو. طبعا هم عندهم كاجوال، عندهم سكارفات، وعندهم كمان تشكيل اللانجري كامل اهو. بصوا عندهم طبعا بدل الرقص، عندهم حاجات كتيره. يلا بينا نسلم بقى على مدام هند. ازيك؟ عامله ازيك ايه؟ سالي؟ عامله ايه؟ كل سنه طيب. الحمد لله رب العالمين. بخير يا حبيبتي. النهارده بقى ايه؟ دلعينا. ها ان شاء الله. كوليكشن العيد ودلع العيد ان شاء الله يلا باذن بينا. الله. نبدا بايه؟ بصي الكاشات دي عاملين عليها عرض 150 جنيه. قطن طبعا يا جماعه. وده لون وده لون اهو 150. الله ينور. 150 150 150. طبعا كل الحاجات دي طبعا خامات قطن وفي منها مقاسات، صح كده؟ 150. بصوا في حاجات كده 150 150. 150. بصوا الخامة يا جماعة، الخامات يا جماعة. بصوا 150 اهو. بصوا ده برضو معاكي اهو. الله ينور. مقاسات كبيره مقاسات صغيره. عندك لغايه كام يلبس؟ 4 و5 اكس لارج فيه. ما شاء الله. في كمان اللونين دول. بصوا يا جماعه اهو حاجه كده. بصي بقى القمرايه دي، بصوا ده اعلى طبعا اهو. الحاجات دي عليها خصم بقى كام؟ ده نازل ل 200 جنيه. ده ب 200 جنيه يا بنات اهو. حاجه كده برضو ب 200 بقى، بس المقاسات عندها فيها بركه. المقاسات عندها حلوه. نص كم التركي ده لسه ب 225. ده تركي امارات اهو. الحمالات هو اللي زاد عشان سعره زاد طبعا ده ما شاء الله، يعني حاجه كده ايه جميله وجابت منه كميات. دول اللي غليوا شويه. يبقى عندنا الحاجات دي زادت معانا شويه. تركي برضو صح؟ دول تركي اهو. حتى اشكالهم جديده كلها. بصي اهو الخامه يا جماعه، ومكتوب عليه من جوه تركي. ده عامله لهم في العرض ب 250. بصوا هو زاد اكتر من كده والله. خلي بالكم هي بتبيع ب 275 للناس العاديه، متابعين القناه انتوا هتاخدوه ب 250. بس دي الاشكال الجديده بتاعته، عشان كده لازم تعرفوها ان انتوا متابعين القناه. بصي الالوان حلوه قوي، جميل. المقاسات دي منها لغايه دبل اكس بس. بصوا الاشكال الجديده اهو ما شاء الله. لو عندهم في من الاشكال القديمه بنخليها زي ما هي ب 225. الله ينور. ده مش تركي، ده مصري. بصوا ده هيبقى عامل 200 جنيه بس حلو، قصته حلوه. وبصي الشغل بتاعه من فوق، بصي الستر بتاعه جميل حلو زي فستان كده. عندنا كمان ده اهو. الله ينور. ده 210. ده عليه 15% خصم. في ده كده اهو حاجه كده. في ده فيسكوز اهو الناس اللي عايزه تشوف فسكوز. ده ب 225 عليه 15% خصم. يعني انت السعر ده ولسه هيتعمل عليه خصم؟ ال 250 عليه 15% خصم. هو مسعر من المصنع. ده بردك 250 هيبقى عليه 15% خصم. وفي طبعا منه مقاسات كبيره. عندك حاجه كده اهو. ده 275 بعد الخصم هيبقى عليه كمان 15% خصم تاني. اهو في حاجه برضه معاكي كده. ده هيبقى 225. 225 يا حلوين. الله ينور. بصوا الاسعار متفاوته بقى. شكله برضه لطيف. الظهر بتاعه ايه ساده معاكي، حلو قوي اهو. في ده 150. ده من 150. ده 150 اهو. ده لا. بصوا الله ينور. في حاجات بقى قمصان بأروابها. نزل لهم بقى حتتين كده. المشجر ده ايه؟ بصوا ده
جل بالروب بتاعه. ده حاجه انت هتلبسيها هتدعي لنا على الخامه بتاعتها. بصي ده الروب بتاعه وده الكاش كده بتاعه اهو. اوكي ده هيبقى عامل 250 في العرض. ده الاثنين قطعتين على بعض. اه حلو حلو على فكره، جميل، خامته عاليه. ندخل بقى كمان على البيجامات. طبعا احنا في الكاشات احنا يعني ايه ما خلصناش كله، عندها كاشات ياما، بس احنا مش عايزين الفيديو يطول مننا. ده 120 جنيه. دي كده بيجامه شورت. كده اهو. دي شورت يا جماعه، هي في منها كلها لونين. خامتها قطن، كلها قطن. بصي ب 120 جنيه اهي. في منها الجراي، في منها كمان النبيتي اهو. في دي كده 175. حلو قوي. 175 ب 175. دي بصي بقى تفاصيلها. بنطلون دي ولا دي ايه؟ دي بنطلون اه. دي بنطلون اهو يا جماعه. حاجه كمان حلوه قوي رياضيه معاكم اهو يا بنات. بصوا البنطلون بتاعها اهي، وخامتها برده معاكي قطن زي الفل. ايه بقى تاني معايا؟ 175 اهو. بصوا دي ب 175. 175 ودي ب 175. 175 ودي برده 175. والخامه بتاعتها قطن حلوه جدا. 125 اهو. فين ال 125؟ 125 125 دي سنجل لكرة اهو. الله ينور. برده بنطلون صح؟ اه. حلو قوي جميل. عندنا بقى حاجه كده يا جماعه اهي. بصي خامه قطن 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 اهي. دي ب 200 جنيه حلوين. بنطلونها كله مشجر اهي. الله ينور. حلو جدا. 200. عندنا بقى كمان دي برده يا جماعه نازله معانا بدل 250 جنيه نازله معانا ل 200 جنيه. برده خامه قطن والبنطلون بتاعها اهو زي الفل معاكي. برده كده ايه في حركه. ايوه ده بنطلون. ده بنطكور. بصوا اهو. المكان هنا يحتاج ان انت تعملوا زياره عشان تركزي في التفاصيل اللي موجوده عنده في المكان. دي ب 200. في منها بيك سايز وفي مقاسات عاديه. 200 والاثنين بنفس السعر. اه. هات لهم بقى البنطلون بتاعها قمر. دي بنطكور برده. بنطكور. بصوا واو. بصوا عارفه انت ايه؟ عارفين انتوا الكلمه بتاعتي هي اطير ورفرف في الهوا دي عارفينها اهي. وعرايسي قوي كمان وتنفع للعيد جدا. دي 200. دي كده معاكي ب 200 اهي. طب ده من العرض 200. دي ب 200 حلوه ورقيقه ودي وهاديه. 200. ودي برده ب 200. الله ينور. هدخل لك تاني بيجامات حمالات شورت. احنا عاملين عليها عرض ب 175 وفي حاجات ب 135. والترند اللي انت دايما مميزه بيهم الصغنطاطين دول موجودين اه. اللي هم الكروب توب. اه. عندي اشكال جديده كمان. حلو. سعرهم وفي حاجات 3 قطع بتبدا من 85 جميل لغايه 140 حسب كل حاجه. في بقى عندكم الحاجات دي اهي. ده 70. ده ب 175 يا جماعه. احنا جبنا اشكال جديده كمان 175 اهي. الحاجات دي شورت صح؟ اه 175. بصوا قطن برضو يا جماعه. شغل مدام هند محترم. 175 اهو. بصوا الجمال. الله ينور. عندك برضو حاجه كده اهو. اهو. يبقى دول برضك 175 175. ده 135. ده ب 135 اهو. 135 135. جميل. في بقى الكاشات دي ب 50. حاجه كده اهي. دي كاشات كده زي الفساتين. اه 50 50 اه. 50 ده برضو 50 50 50 50. الله ينور. حلو. بصي دول 90. ده كده 90 جنيه. 90 90 في قلب سان ستيفانو. ونبارك بالاسعار دي يعني احنا بنعمل شغل جامد قوي. بصوا حاجه كده اهو. بصوا قطنه اهي 90. بصوا حاجه كده اهي وزراير من فوق. كل ده تسعينات صح؟ اه. كل ده يا جماعه تسعينات. يمشي معاكي محير يمشي معاكي حريمي. وان سايز ولا مقاسات؟ لا معظمهم وانس. هم فيهم مقاسات بس مش بتفرق كتير قوي. يعني ما يلبسوش بيك سايز يا جماعه. لا مش هيلبسوا بيك سايز. بصوا كل دوت برده نفس السعر. اه اهو لغايه هنا كده كمان. دول 90 90. الله ينور عليك. بصي ده كده بقى ده 135. 135. ده مصنع تاني خالص. 135 135 135. بصي خامته اهو. برده خامه معاكي قطن اهو يا جماعه. الله ينور. برسومات مختلفه اهو. ده احنا قررناه تاني ما شاء الله. باجي وخلاص. تمام كده. شير ومنشن وغايات كتيره. 135 يا حلوين. الله ينور. 135 135 برضو اهو. بسم الله ما شاء الله. دول كده 110. 110. اللي جايين دول بقى اللي هم ايه مشجرين كده منها فيها. وبرضو خامه 110. قطن. لا دي مش شغل اهو. بصوا كل اللي عدى قطن. دي مش عارفه اسمها ايه الخامه دي. بس هي مش شعيرات. مش شعيرات. لا هي مش بس شعيرات. هي مش قطن. دي 135 كده. دي 115 115 اهو. رجعنا تاني 135. رجعنا تاني 135 اهو يا جماعه. قطن برضو اشكال والوان.
طبعا العروسه اللي بتيجي تعمل فاتوره كبيره بيتعمل لها يا اما خصم يا اما بتاخد هديه فوق ال 2000 جنيه هعمل لها كبيرة. خصم 10%، ما عدا الكاشات اللي ب90 وب50. تمام. بصوا هي الحاجه اللي هي اوريدي حرق سعرها جامد قوي، مش ما هتعرف فيهاش كلام. تنزل فيها تاني يعني. تمام. بصوا يا جماعه اهو، الله ينور عليك. انا عندي عدد العبايات محدود منهم. اللي الناس كلها بتحبها عندها، وبسم الله ما شاء الله كل ما تجيبها كل ما تخلص. هو انا عندي فاضل حوالي 6 أو 7 قطع. ما شاء الله. 160 جنيه. 160 جنيه 160 عشان بدل خاطر. كام؟ أوكي. بدل 220. بصوا مدام هند اتهورت يا جماعه، خامتها حلوه طبعا، دي فسكوس جميله وعن تجربه يعني. طبعا في بقى الحاجات دي احنا قررناها تاني كلها بمقاساتها الكبيره. بصوا في منها مقاس صغير مقاس كبير. حلوه قوي. مقاس صغير ومقاس كبير. اهو مقاس صغير ومقاس كبير. عندهم طبعا شحن توصيل لاي مكان. عندك محافظات صح؟ اه حلوه قوي. مقاس صغير ومقاس كبير برضه. دي اشكال جديده. مقاس صغير ومقاس كبير. اهو ده انتوا هتلاقوا بقى، عايزين انتوا في الستايلات دي هتلاقي اكتر. في طبعا مصنع دهب دي اند نايت، الخامات اللي عليها كلها موجوده ان شاء الله. ما شاء الله. بكم طبعا يا جماعه اساسي معانا موجود عشان الناس الكبيره بتحب اللي بكم، وعندها برضو نص كم. في كمان عندنا عبايات استقبال عاملين عليها عرض 150. ما شاء الله. اهو بندلعكم بقى عشان العيد بقى في العرض. الحاجات دي كده اهي ب 150 يا حلوين. اهو بصي الفيرزاتشي دي شغلها عامل ازاي، من تحت كمان فيها حركات. بصي 150. كل ده 150. 150 150. اهو عباية الاستقبال نشتريها من قلب سان ستيفانو ب 150. مدلعينكم. لا وكل الكومنتات بقى يا مدام هند عايزه اشكرك. كل الكومنتات بتيجي ايه؟ الحمد لله الحاجه اللي بنتميز بيها ان الذوق. هم بتعامل كويس. بيشكروكم على ذوقهم بجد، وان البنات هنا حلوين وبيعاملوا أهم الناس حاجة. حلو. هم بيركزوا بصي مش قوي. مهم بيع وشراء، المهم المعامله الطيبه. تمام. لا بجد دي مميزين فيها قوي. 150 150 150 يا حلوين اهو. بصي حاجه برضو كده دي برضو معاكي بسعر ال 150. طبعا في اسدالات صاله بتبدا من 200 جنيه لغايه 450. دي كمان ب 150. دي برضو القمر المنت دي اهي برضو معاكي ب 150 جنيه يا بلاش. عباية الفسكس بقى لقيت نفسي ماسكاها كده وانا واقفه بكام دي؟ دي عامله في العرض 250. بصوا اهو اشكال والوان برضو. بصوا الفيل دي برضو حلوه شويه. بس دي برضك منزلهم ل 150. دول 150 مشجرين دول اهو و150 ب 150 يا حلوين. مقاسات ولا ايه دول؟ لا دول وان سايز، هم اصلا مقاساتهم كبيره شويه. حلو قوي جميل. بصوا بقى عندنا حاجه كمان كده اهو. دي بانتاكور. ايه الخامه الحلوه دي يا هنوده. بصوا وذوقها تحفه. حلوه. بصوا حاجه في كده دي اهو. كان عندنا منها نص كم وخلصت فجبنا منها دي كات كات، وزراير وبنطلون. تمام عز الطلب يعني. والخامه بقى حضرتك تعالي شوفيها يعني، انت تعالي بصي. دي عندك حاجه كده اهو. الله ينور. دي بصوا دهب. بقى دي دهب اهي. دهب. بصوا اول اللي عملوا زراير اصلا دهب. يعني هم اللي كانوا عاملينها. وخامه بسم الله ما شاء الله عليهم يعني. بصي اهو كل دي بيشوفات زراير. بصوا عشان طبعا انا عارفه في بنات كتير بيسالوا عليها. وهقول لك بقى على حاجه يعني، بصي المقاس، لا السمول اللي انت ماسكاه كل ده سمول. هو كل ده مقاسه سمول، ده يعادل اصلا اكس لارج او 2 اكس كمان. بصي سمول اهو حلوه جميل. عندك بقى حاجه كده اهي. دي ايه دي اند رايت صح؟ انا حسيت هي بتبان. بتبان. في اشعاع كده بيطلع لك كده من بعيد. في عندك بقى كمان الهافان دي ميمو. ميمو يا جماعه برضو ميمو ده في بنات بتحبه كتير. ده بنتاكور. الخامه بتاعته حلوه قوي. بصي البيجامه تشكيلها حلو. التايجر طبعا اي حاجه تايجر طبعا احنا كلنا بنحبها. عندنا منها الحمالات شورت والنص كم بنطلون اهو حلو قوي جميل ما شاء الله. الله ينور. الحاجات دي بقى كلها متوسط سعر كام؟ من كام لكام؟ بصي هنبداها من 325. تمام الله ينور. بصوا يا جماعه اهو البنطلون حكايه، هي اصلا كلها بعض حكايه. بصوا يا جماعه اهو. وما تنسيش يا عروسه كل ما فاتورتك تكبر كل ما ايه الناس دي هتدلعك. بس 325 ما فيهاش كلام تاني. لا احنا بنقول على التوتال بقى. طلعوا هديه حلوه على التوتال. بصوا اهو مش على القطعه، بنتكلم على توتال الفاتوره اللي معديه 2000 و3 و4 بيظبطوا لها الدنيا. عندك برضو حاجه كده اهو الله ينور. كل دي بقى زراير. كل دي بقى ايه حاجات زراير برضو. عندك ساده حاجات مكرره اهو. حاجات تانية احنا طبعا جبناها تاني. تركي، عندها تشكيل تركي هتلاقيه موجود معاكي اهو. بصي حاجات اوف شولدر حاجات كده، حاجات تنفع المحير.
تنفع عرايس، هم مركزين صح قوي مع بصي دي. عرايس وناس والبيج سايز. بصوا بصوا اهو، انا بحاول والله العظيم اوريكم على قد ما اقدر التشكيل اللي موجود عندها. طبعا هي مصانع مختلفه على بعضها. ما شاء الله. عندنا حاجه كده اهو، اللي عدوا دول وبرده. زي عند لايت اهو، ودول برده نفس الكلام اهو الاشعاع وصل ولا لسه؟ وصل. لا والمقاس بسم الله ما شاء الله. يعني كلي براحتك، كلي محشي وهاتلنا طبق معاكي براحتك يعني. بصي الجمال اهو. في حاجات اسعار قديمه واسعار جديده حسب كل موديل وكل مصنع. يعني اللي هم جايبينه بالسعر القديم هيبيعوا لك سعر قديم، الجديد بقى غصب عنهم هيبيعوا لك برده السعر بتاعه. بصي الزراير، البنات اللي داخله على بيبي بقى وجاي لها نونو، ركزي قوي وانتي بتشوروا يا جماعه، تجيبوا حاجات فيها زراير وحاجات فيها سوسته. ركزي في بقى القمصان دي اللي قبل بكب اصلا ما تتجوزوا يعني. هنعملها عرض ب 225 كلها. دي قمصان ساتين كده اهي ب 225 اي قطعه فيهم. والقمر الجوبير دي كام؟ 225 برضو اهو. جميل. في عندنا برضو حاجه كده بالبانتي بتاعه اهو، برضو معاكي ب 225. الحلويات اللي طالعه ترندات. بصوا بقى يا بنات اهو، جايبين بقى اشكال منهم كتيره والوان مختلفه. انا عايزه اقول لكم انا قاعده على الارض والله عشان اجيب لكم الكوليكشن ده. بصي هو في حوالي 50 شكل، مش شكل واحد اهو. في حاجه كده، ده انت مسعرها كام؟ 85 ده؟ في حاجات بتبدا من 85. بصوا دي 4 قطع. بصوا اهو. لا دي 3 قطع 3 قطع. 3. بصي هي مكتوب عليها 160 هنبيعها ب 140. يا نهار ابيض الله ينور. تعالي بقى نتفرج على البيجامه اللي هي ماسكاها نشوف الماتيريال بتاعتها. بصوا يا بنات اهو. بس طبعا دي مش للبيك سايز. دي وان سايز حلوه، اسمها كده الجسم الوسط ده بتبقى لطيفه معاكي. في منها قلب، في طبعا في منها اشكال. عايز اشوف بقى الكروب توب والحاجات دي اهو. في برده بصوا عندنا في حاجات هنا ما شفتهاش اهي اللي ورا دي. 60 شكل مش شكله ما شاء الله، حوالي 50 شكل. عندهم تشكيل بدل الرأس يا جماعه كله موجود. تبدا معاكي بدل الرأس من اول كام؟ من اول 250. الله ينور. في ده 3 قطع اهي حاجه كده، وده الشورت بتاعها تمام، وده البنطلون يا حلوين اهو. تمام كده. بصوا بقى عندهم رسومات كتيره فيهم. بتبدا الحاجات دي معاكم يا جماعه من اول ال 85 جنيه. عندنا بقى كمان عرض الستان. ايه هو العرض؟ بصي احنا كنا بنعمل قطعتين والثالثه 50%، بيبقى متوسط الخصم 15% او 16%. هعمله لك كله 20%. ما شاء الله. دلوقتي على اي قطعه عليها خصم 20%. وبنتي ملك كمان هعمل عليها 20%. لا مش هنزل 20 جنيه، هنزل 20%. ما شاء الله. بصوا الحاجات دي يا جماعه عرايسي وكتكوته خالص. بصوا عندها بقى الحماله، عندها حاجات قط، عندها حاجات بنطلون شورت. تشكيل الستان ده ما شاء الله يعني ما شاء الله قوي عندها. بصوا بنات عندهم بقى مثلا ايه الحاجات دي، عندهم حاجات كده حاجات كده. في ايه بصوا حاجه مثلا كده بيجامات كده اهو. كل العلب دي هتلاقيها موجوده مع حضرتك. تمام. طبعا الستان الناعم الحلو، الالوان كلها معاكي موجوده، الساده والمشجر، الطويل والقصير. كل تشكيل اللانجري موجود عندهم. عندنا عليها 20%. حاجه توب سيكريت يا جماعه. طبعا هو غالي تاني 20%، بس احنا سعرنا زي ما هو، السعر القديم زي ما هو. بصوا ما غيرناش اسعار حاجه اهو. بصي يا عروسه الحاجات دي، بس انت لو مشيتي خطوتين قدام، خطوتين بس مش عايزين اكتر من كده، تخشي المول جوه شوفي هيبيعوا بكام. بصي تعالي بقى نشوف كمان الاندرات. عندنا الملك اهو زي ما مكتوب على العلبه هننزل عليها 20% خصم. ما شاء الله 20% خصم. يعني سواء بقى سعر جديد سعر قديم حسب الشكل اللي هي بتنقيه بالعلبه بتاعتها بالباكت بتاعها. ما شاء الله حلوه قوي. دي كلها في برضك ده ب 175 وعليه خصم 20%. ده في كام؟ 5 ده في 5. بصوا اهو حلوه قوي. في طبعا باديهات بوريل، باديهات بيلا بصوا تشكيل الاندرات اهو موجود معاكي. الباديهات اهي مع سيادتك. في بقى ليجن، في كات، في حماله، في اشكال كتيره. اللانجري التنكري كل الكلام ده موجود معاكي. بيج سايز بقى، ودلع البيج سايز وجمال البيج سايز. انا مش عايزه اقرب قوي عشان خاطر بس الصور. والتنكري والسلوبيتات والفساتين جات لنا برضك. ففي اشكال كتيره معجبينه مشجره ما شاء الله. بس انا عندي حاجات ساعات يعني سعر قديم بتبدا من 110 جنيه مثلا. بصوا اهو هتدلعي نفسك، هتاخدي طقم اللانجري هتدلعي نفسك. طبعا عندها برضو البراهات اهو. يعني حاليا معظمها في حدود ال 80 جنيه 90 بالكتير اهو. وعندها اصلا انت عندك حاجات من اول 50 يا هند.
استني، ده انا وانتي نسيت اقول ناسية لك الطقم القطعتين ده لاجوا عليه 50% خصم. بصوا بقى. يعني زي ما يكون العلبه عليه هيتعمل لها 50%، ما شاء سواء الله. 160 هيبقى 80، وهي لا اغلى بجد. حاجه فيه 165. يعني هي تاخد طقم كامل؟ طقم كامل بخصم 50% حسب علبته. شوفي مثلا حاجه ممكن كده تبقى علبته 150 يعني تبقى مثلا انت 75. حاطه عليه 160 160 دي هيبقى هتاخد 80. كام؟ هيبقى 80. لقطه. بصي اشكال كتير. البراند دي وألوان. حلوه وحاجتها حلوه ومحترمه، لقطه والله يا جماعه. بصوا اهو، ماتيريال طبعا ممتازه، هتجيب خصم 50% عروسه. الحقي بقى، كل دي اشكال والوان، كل ده قنبله الفيديو اوكي. بامانه. بقى كمان دي بقى ايه؟ بنسيهات دهب. بنتهات دهب. بصوا يا جماعه اهو، عشان برضو من دي اول هتديها ميديوم ل مسحة. 5 اكس لارج. انا كنت جايبه بس المقاسات الكبيره، دلوقتي جبت من ميديوم ل 5 اكس لارج. بصوا اهو، هيتعمل لها خصم عليه 15%. حلوه قوي قوي قوي. يعني زي ما يكون مكتوب عليه بسعر المصنع هيتعمل لها خصم 15%. وبكده يا حلوين يكون انتهى الفيديو بتاعنا النهارده. ما جبناش كل حاجه، منتجات كتيره وموديلات كتيره، اللهم بارك اللهم بارك. الناس اللي عايزه كوليكشن اقطام فركزي يا جماعه في الكوليكشن ده، يعني الكوليكشن ده ركزي فيه لان هو فيه حاجات حلوه قوي بالنسبه للجلابيات. عايزه فسكس موجود، عايزه كشات موجوده، كله موجود. وتاني نكرر تاني، عندهم شحن وتوصيل لاي مكان. وما تنسوش لايك وسبسكرايب.